السلام عليكم، صباحكم بالخير. اليوم ان شاء الله نزيد نعطي لكم معلومات بارابور للجماعه اللي راهم يفتشوا يعني لي جوجمون سكون ابل لي ديكري دو ناتوراليزاسيون دو لور بارون، سواء تكون اون ديكلاراسيون ريكونيتيف، سواء يكون ان جوجمون ديليفري بار لي تريبونو الجيريان، ولا يكون بار ايفي كوليكتيف. ما كان جماعه اللي ما عندهمش لي جوجمون دو ناتوراليزاسيون بصح qui connaît un bébé, quand il a ce qu'on appelle un parent, leader la demande pour bénéficier du Senatus Consulte, automatiquement qu'ils aient un douat, راح يسجلوا في le registre européen. Le registre européen هذا موجود في les annonces، تقدروا télécharger مباشرة من le site ANOM sans aucun problème. كان يامات صح التصويرة تاعها ما تخرجلكش، بصح تنسيستي نهار وين تكون لا كونيكسيون مليحه، اليوم غدوه غير غدوه حتى يخرج لك لاك دو نيسونس، تيليشارجيه سور لو سيت. كي تيليشارجي ان دوكيومون سور ان سيت فرونسي، هذاك لو دوكيومون إلي فالابل، ما فيه حتى مشكل، هذاك تقدر تستعملو. عندك اليوم لا فيديو هذه سي بارابور لي جوجمون دادميسيون دون لا ناسيوناليتي فرونسيز اللي موجودين على مستوى المحكمة، لي تريبونو الجيريان، و لي ديكري اللي راهم موجودين سور سوا موجود سور لوجيسيال، سوا بعثولو من بيرفيت، يبعثولو ورقة يقولوا له بلي وي رانا لقينا إنسان هاو الاسم تاعو هاي كيفاش، بصح ما يبعثلكش لوريجينال، يبعث لك المعلومات فقط. في هذه الحالة واش راح نديرو؟ أول حاجة على واش راح نهضرو على لي جوجمون دادميسيون اللي راكم تجيبو فيهم يا جماعة، اللي راهم يبعثوا لي فيهم باش يديروا بيهم لي دوموند دو سي ان اف. هادوك لي جوجمون ils ne sont pas valables. راح تتعب روحك تجيب لو جوجمون، دير لا دوموند سي ان اف تاعك، تفوت تاع l'écrivain public, il en a rien à foutre de vous. هو l'écrivain public خشيت عنده تحب دير دوموند سي ان اف خويا تفضل ارواح، واش لازم؟ ما يقولكش، ما يوجهكش، ما يقولكش نو، ما نحكمش عليك، الدوسيي تاعك ماهوش معدول وكلش، خاطر ماش نورمالمون ان فري écrivain public قبل ما يدز دوسيي الباريس normalement يحذرك يقولك attention non votre dossier va être refusé، مازالو ناقصين ورق، لازم لك هكا، لازم ترقل هادي، لازم هاديك، لازم هاديك، فيها ان ترافاي دو فون. هو يسون فيش كاريمون، ما على بالوش بيك طول، ليسونسيال واش يعرف ارواح نكتب لك باش يخلص عليك الكتيبه هاديك تربح، وعنده خبر باللي الدوسيي تاعك ما عنده حتى معنى. الناس اللي داروا لي دوموند دو سي ان اف اترافير لي زيكريفان بوبليك ورفزوا لهم، واللي عندهم صح حقوق باش يديو، ماوش رفزوا لهم خاطر ماش ils n'ont pas respecté la législation. vous êtes le client، انت ما على بالكش بالقوانين تاع فرنسا. كي تروح عند ليكريفان نورمالمون هو اللي يوجهك، هو اللي يقول لك attention ce document n'est pas valable. donc l'écrivain public, son travail, c'est d'orienter, de diriger le client, de lui montrer la voie juste. En bzaf les réseaux sociaux يقول لك aide، شغل مديرين لكم معاونة، aide à la nationalité française. C'est quoi l'aide؟ C'est pas d'écrire une lettre. Une aide à la nationalité française يوجهك، يقول لك مثلا تعطي له انت ان دوسيي، تروح تعطي له ان جوجمون دادميسيون، تعطي له اون فوتوكوبي، هو في ذاته ما يقبلكش لا فوتوكوبي هذيك، يقول لك خويا انا تجيب لي فوتوكوبي، دير اون دوموند دو سي ان اف، لا دوموند سي ان اف تاعك هم رايحين يطيشوها لك. كي تح في سكون ابل، تح في نقولوا ان فري اكريفان بوبليك ويهضر معك قد هذيك 200 ولا 300 ألف اللي راح يديها بالكذوبات، تقدر انت كي تح في واحد ناس ملاح ويوجهك ويورينتيك ويقول لك يا ولدي انا الدوسيي تاعك هذا ما نقدرش ندزوها، واش ناقصه واش ناقصه واش ناقصه واش ناقص.
انت وحدك تفهم روحك، تعطي له حق لا كونسلطاسيون تاعو بلا ما يخدم لك حتى حاجه، بيسكا هو عطالك معلومات اللي ما خلاوكش باش تروح تخسر عوام في الباطل. دونك مرة أخرى قبل ما تدزو ان دوسيي دو سي ان اف لازم دير له سكون ابل لانستركسيون. كي تخش عند ليكريفان بوبليك كي تعطيلو الدوسيي تاعك قولو يا ترى الدوسيي تاعي هذا كي يروح اسكو يقيسني لارتيك 47 اسكو يقيسني لارتيك 30-3 موش ان دوسيي هو على بالو باللي راح يطيشولك الدوسيي تاعك ويضرب النحو ويقولك روح نعمر لك لا دوموند وبحر عليك. نو هادي سي با دو ترافاي. انا واحد من الناس قبل ما نحكمو الدوسيي تاع الناس نديرولو ساعة دراسة، لا كان الدوسيي تاعو بيتون ما فيه حتى مشكل ونتفاهمو معاه قال بون فواسي نو كونديسيون باش نحكمو عليك الدوسيي. انا كان ساعات وقت وين لو دوسيي قبل ما ندزوه لفرنسا نقعدو فيه 3 شهور 4 شهور باش الدوسيي هذا كي يتعدل كي يروح ضربة واحدة. حنا ندرسو الدوسيات باش نخلقو لهم البيبان تاع لو ريفو. خاطرناش الدوسيي تاعك كي راح يلحقو بول دو لا ناسيوناليتي راحين يديرولك 1000 سبة وسبة. حنا عندنا لا ميثود دو ترافاي تاعنا صح من جهتي عندك الاختيار عندك على زوج حوايج، سوا تروح عند ليكريفان بوبليك تبعث لا دوموند تاعك في 24 ساعة، سوا تجي عندي انا بصح انا نطول لك فيها. علاش؟ خاطر ماش لازم une vérification totale de A à Z de tout le dossier باش يعود دوسيي تاعك inattaquable. لو يكون الدوسيي تاعك inattaquable بون بيان سور كيما يلقى لك حتى السبه واش راح يدير لك الاخرى يقول لك ارتيك 30-3 دبر راسك انت. هما على واش يديروها كي يدير لك الارتيك 30-3 سا نو فو با دير بلي ما تسالش. هما فرنسا ماذا بيهم يخدموا لي زافوكا تاعهم، ماذا بيهم يخدموا لي جوستيس تاعهم، وماذا بيهم يعطلوك. علاش؟ قد ما يعطلوك قد ما عندهم الفايده، خاطر ماش هما عندهم المشكل تاعهم هو السوسيال. اي واحد يدي لو سي ان اف تاعو اول حاجه وين يحط رجلو في فرنسا واش يدير؟ يروح لاكاف لا كاس d'allocation familiale. Donc en général la plupart des femmes elles vont se présenter voilà أنا كنت عايشة في الجزائر je suis marié عندي الولاد عندي منا اوتوماتيكمون راح تطلب حقها كيما يديو الفرنسيس كل. دونك هما ما يبغيوش هاد الامور، هادوك الصور اللي راح تديوهم نتوما هما مستخسروا فيك. يقول لك نو، يقول لك بون كي عطلوك ب4 سنين ولا 5 سنين تسماهم رابحين في لافير. لو كان عطاولك وقت بكري كانت محتم على فرنسا باش يخلصوك بكري. دونك لا فيديو تاع اليوم يعني بعد شويه على الموضوع بصح راني راجع ليه درك بعد. دونك قلنا عندكم لي جوجمون دادميسيون دو سيناتوس كونسولت ديليفري بار لي تريبونو الجيريان. قداش واحد اللي يجيب لي فوتوكوبي، انا لي فوتوكوبي ما نقبلهمش. علاش؟ خاطر ماش على بالي راح يدير اون دوموند دو سي ان اف بلا فوتوكوبي هادي كي تلحق او نيفو دو بول دو لا ناسيوناليتي راحين يطيشوا له الملف يقولوا له حنا ما نخدموش بلي فوتوكوبي، حنا نخدمو بلي زوريجينو. لو كان ما يكونش اوريجينال يطيش لك الدوسيي تاعك، هادي لازم تفهموها. دونك كي عيط لكم واحد هنا نهضروا على مستوى العاصمه، هنا في العاصمه كي يقول لك ارواح عندي انا المعرفه باش نجيب لك لا فوتوكوبي من العداله بلا ما تفوت على وكيل الدوله، هادوك ما تاخذوش رايهم سي اون ارناك. على بالو باللي الورقه اللي راح يعطيها لك ني با فالابل، هاك راح تندم عليها تولي تمد عليها جو نسي با كومبيان. عندك طريقه سهله وما تخسر فيها حتى فرنك وقانونيا سي با انتردي. دير ملف دير نقمه تاعك، نقمه تاع باباك ولا تاع امك، ليسونسيال دير يفو ايتابلير لا فيلياسيون. حتى الانسان هذا اللي عنده سكون ابل
le jugement d'admission à la nationalité française. تطلبها على يد وكيل الدولة ما يطولكش فيها 15 يوم شهر، لا طول شهرين. شهرين يعطيلك l'autorisation باش تجبد une copie certifiée conforme. Donc la copie هذيك كي تجيبها على يد العدالة هاو راح يفتشوا لك عليها، يديروا لك عليها une photocopie ويكون فيها le cachet du procureur de la République. le cachet du procureur de la République أو تقدر ثاني تطلبها على يد الجوج. قالك moi je voudrais ce qu'on appelle une copie certifiée conforme délivrée par le tribunal. كي يعطيلك الورقة هذيك ويكون فيها le cachet du juge ou alors le cachet du procureur de la République ثم تقدر دير لا دوموند سي ان اف، ما يكون فيها حتى مشكل. باش تروح تجيب انت une photocopie ما على بالكش بها لا فوتوكوبي هذيك اسكو صحيحه مزوره دوريجين منا، رايح تخسر نص حياتك وانت تطلب في السي ان اف بلا ما يمدوا لك حتى حاجه، وتزيد تخسر اموال كبار، وراح ديرونجي عائله كبيره، خاطر ما كاين ناس اللي يفتشوا على سكون ابل لي ديكري هادو دادميسيون تاع لو سيناتوس كونسولت كي نحسبوه حنا جمع 1870, 1880, 90, ça fait beaucoup de monde. اللي راح يتحصل على الورقة هذه راح اوتوماتيكمون راح يستفادوا بها فايدة 100 واحد. دونك فيها ديرونجمون كبير بور ايفيتي باش ما تكونوش يعني تقعدوا نتوما السنوات وانتوما تجريو في الغد. هاني عطيت لكم الاخر. Cette information, la copie d'un jugement d'admission, elle n'est pas valable. La copie d'un jugement d'admission, ce qu'on appelle le seul document qui est valable, ou au niveau du pôle de la nationalité, c'est une photocopie tirée du journal officiel تاع فرنسا. كي تروح للجورنال اوفيسيال تاع فرنسا وتخربش وتلقى الاسم تاع لو بارون تاعك admis naturalisé par décret ou admis par naturalisation ou par déclaration de reconnaissance وتلقاها في الجورنال اوفيسيال تاع فرنسا دار عليها فوتوكوبي هذيك يقبلوها. بس واش كاين كي يجوك جمعه يقول لك اني لقيتك في الاخر في الجورنال اوفيسيال سي با سوفيزون. كي يقول لك اني لقيت لك ورقه تاع الجورنال اوفيسيال بصح الجورنال اوفيسيال واش فيه تاع الجيش، فيه تاع السبيطارات، فيه تاع التجاره، فيه تاع قداش حاجه، هادو كل سو سون دي ديكري. لو سول ديكري كي فالابل لازم كي يعطي لك ان ديكري لازم يعطي لك لو نون لو برينون لو نيميرو دو ديكري لا دات دو سورتي او جورنال اوفيسيال وتلقى فيها مكتوب ناتوراليزي فرونسي. لازم تكون مكتوبه. لكن عطاو لك ورقه وموش مكتوب فيها ناتوراليزي فرونسي الورقه هذيك ما عندها ني با فالابل. دونك لا فيديو تاع اليوم سي ان افيرتيسمون للناس اللي يحبوا يديروا لي دوموند دو سي ان اف كون ما يكونش عندك لوريجينال يطيشولك لا دوموند تاعك. هادو بالنسبه لي جوجمون اللي خرجوا من العداله تاع الجزائر. عندك الورقه اللي خارجه من بير خدم هذيك سي اون سكون ابل لي زارشيف ناسيونال بالكاشي تاعهم هما يلي فالابل سي ان اوريجينال. بالنسبه لسكون ابل لي تريبيونو تاع الجزائر كي تخرج اون كوبي لازم تكون سيرتيفيي كونفورم على لوريجينال مع على يد وكيل دوله ولا على يد ان جوج. دونك ناس اللي عندهم لي كوبي يقول لك انا لا كوبي عندي كوبي ندير بها، لا ما عندكش حق دير بها. لو تكون لا كوبي هذه جابوها لك معرفه بلا ما تفوت على وكيل دوله راح صورها لك من الريجستر من تحت لتحت وعطاها لك وقال لك هاو الجوجمون تاعك. واش دير؟ يقول لك les jugements d'admission du Senatus consulte délivrés par les tribunaux algériens sous forme de photocopie ne sont pas valables pour une demande de CNF.
يقول لك en effet, le pôle de la nationalité française de Paris n'accepte que les originaux qui peuvent être obtenus. Soit vous faites une demande au procureur de la République تاع بلادك ويحط فيها الكاشي تاعو، أو لا كان عندك une copie مستخرج من الحكم تاعك تقدر تبعثه pour enregistrement à la sous-direction de l'accès à la nationalité française في Nantes. La photocopie تاعك تبعثها لنانت ثم يبعثوا لكم l'original. Donc, sans originaux, il est inutile de réclamer un CNF car celui-ci sera automatiquement rejeté. L'original du jugement d'admission ou bien d'un décret de naturalisation est obligatoire. Donc اللي يقول لكم ما كاش منها هذا راح يسرقكم. دونك الناس هذو اللي مولفين يديروا لي دوموند دو ديكري. تفتيش زي ولو ديكري اوريجينال زي. تفتيش انسان راح يدير لك تفتيش باش يجبد لك المعلومات كاين ما كانش. في حالة وين يكون موجود يعطي لك اون كوبي داكور، بس على كوبي هذيك في ذاتها ان ني با فالابل باش دير بها اون دوموند دو سي ان اف. واش دير هذيك الساعه؟ الانسان اللي راح تقصدو قال لك خويا فتش لي على الديكري تاعي، بعد ايامات يقول لك ارواح الديكري تاعك رانا لقيناه. وين لقيتو؟ لقيتو سور لوجيسيال. واش تقدر دير معاه؟ قال لك خويا لقيت لي الديكري سور لوجيسيال داكور، انا لا فوتوكوبي اللي لقيتها اني ما نحتاجهاش، انا نحتاج تجيب لي لوريجينال تاع الشيء اللي لقيتو انت. دونك الكاتب اللي راح يعطي لك الديكري مادام هو مأكد باللي الديكري هذاك صحيح لازم هو يدير لك طلب لو اس دي ا ان اف باش يجيب لك لوريجينال. ولوريجينال كي يجيك او ما يجيكش على يد البريد، يجيك على يد لو كونسولا دو فرانس. يكونفوكيوك يعطيوها لك من اليد لليد ويكون فيها لو كاشي دو نونت ويكون فيها لو كاشي دو كونسولا. زوج حوايج. كي تجيك على يد القنصليه ثم تقدر دير لا دوموند دو سي ان اف تاعك. الانسان اللي يقول لك ارواح اني لقيت لك الديكري وما يحبش يجيب لك لوريجينال، وحدك تفهم باللي الانسان هذا حاوس يبلعتك، راح يبيع لك ورقه مخدومه. دونك لا بلوبار دركا اللي راهم يفتشوا على لي ديكري منو جاي كي تحوا فيه واحد يقول لكم اني لقيتو، واش تقدروا تقولوا له؟ قال خويا لقيت لي الديكري تاعي داكور، انا جيب لي لوريجينال راني جاهز باش نعطيلك تريبل تاع الشيء اللي طلبته انت. فوالا اكتب النوت، جيب لي حقي، جيب لي لوريجينال. لكن انت طلبت 5 ملايين نعطيلك انا 15، لكن طلبت انت 15 نعطيلك انا 50، لكن انت طلبت 50 نعطيلك 100 وخليه. انا واحد من الناس لو كان نجيب ديكري اوريجينال نلقاه سور لوجيسيال ويجيو عندي يقولوا لي جيب لنا الاوريجينال. وي نجيب لهم الاوريجينال نقبل. لاش ما عطى لي حتى فرنك الورقه عندي يقول لي دبر راسك انا جيب لي الاوريجينال نقبل، سورتو لا كان عطى لي زياده ما نقولش لا خاطر ماش الاوريجينال على بالي لا كان طولت فيه راح نقعد فيه 3 شهور ونزيدو نحسبوا الشهر التعطيله تاع الكونسولا 4 موا ماكسيموم، لوريجينال يكون في يد السيد هذاك. دونك il faut faire très attention. لي جوجمون دادميسيون هذا لوريجينال بلوتو تاع الديكري لازم لكم لوريجينال. لو كان ما يكونش لوريجينال دوسيي سي ان اف تاعك طيشوا لا بوبيل. فوالا هذا الانذار اللي بغيت نديرو اليوم. وما تنساوش بزاف الناس العوام هادو اللي قاعدين يسكروكيو في الناس، ماذا بكم هاد لا فيديو هذه وهاد المعلومات اللي راني نمد فيهم بالنسبه للناس اللي راهم يديروا في التفتيش ويحبوا يديروا لي دوموند دو سي ان اف، ماذا بكم بارطاجيوها مع لي جروب، بارطاجيوها مع لي باج فيسبوك، بارطاجيوها على قد ما تقدروا باش على الاقل تقفلوا الباب للجماعه اللي مولفين يسكروكيو الناس. لكن هو في لاباج تاعو يقول لك سي فالابل هاو يكذب عليك، لكن يقول لك اني لقيت لك جوجمون معليش ما نكذبوش.
لقيت لي جوجمون جيب لي لوريجينال، لقيت لي ديكري جيب لي لوريجينال. دونك هذه هي. وبالاخص المناطق اللي لازم تبارطاجيو فيه بزاف هي المنطقه تاع وهران، منطقه تاع قسنطينه، منطقه تاع الجزائر، منطقه تاع تيزي وزو، ومنطقه تاع بجايه وبويره برج بوعريريج. هادو المناطق يعني لي اون جينيرال اللي راهم قاعدين يبيعوا لي فو ديكري و لي فو جوجمون، باش ما تتكلحوش. كي يجيبوا لكم ان جوجمون ولا يجيبوا لكم ان ديكري ما تقبلوهش. الديكري ولا الجوجمون هذاك لازم تتفاهم انت وياه، قادر يكون صحيح قادر يكون موش صحيح. اشرط عليه قول له خويا جيب لي لوريجينال، لوريجينال تقدر تجيبوه من نونت ما في حتى مشكل. والسلام عليكم.